Bonjour, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans la deuxième partie de la série Comment exploiter les vacances. La première partie était exclusivement pour les étudiants en médecine, si مشفتوهاش جو شوفوها وعبدولو هنايا. Mais cette partie elle est commune entre les étudiants parce que ما غاديش نهضروا على الميدecine, ما غاديش نهضروا على la vie professionnelle. Comme on a déjà dit, pour avoir un équilibre نقدروا نخدموا بلا route de la vie ولا اللي يقولها عجلة الحياة. Et la fois passée هضرنا على la vie professionnelle واليوم إن شاء الله نكملوا مع les autres secteurs et surtout la spiritualité. اوكي هنا بين قوسين انا مانيش سبيسياليست في هذا المجال ولا معلمة فيه ولا اي حاجه، بس كما قلنا المسلم المهم ده هي انه عابد وخليفه وداعيه، سما يدعو ولو على نطاق صغير ولو بمعلومات صغيره اللي يعرفها من باب فذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. So today ما غاديش نبارطاجي معاكم ديمو ولا نصائح، مي puisque je suis jeune just like you I feel you وعلى بالي لي بروبليم اللي راهم شايعين دروك، على بالي لا جينيراسيون تاعنا كيفاش تخمم، presque j'ai vécu les mêmes problèmes، بزاف منهم عشتهم انا والحمد لله j'ai pu régler لا بلوبار، شغل 90% قديت نريقلهم، مي كلفوني الكثير باش نلقى لو بروبليم، كلفوني الكثير باش نلقى لي سورس اللي نتعلم منهم وكاع. سي جوست بغيت نبارطاجي معاكم هادو لي سورس باش تختصروا الطريق وتختصروا الوقت والانرجي. اول حاجه رماركيتها في لي بوبليكاسيون، رماركيتها في الناس المحيطين بينا، سي كو كاين دي étudiants، bon غادي نهضر على لي étudiants باسكو la chaîne c'est pour les étudiants. كاين des étudiants اللي ماشي مأمنين بالإسلام 100%. oui في الديبي كانت بالي trop bizarre وكانت بالي c'est rare وماشي حاجه زعما اللي نهضروا عليها، مي نو راهم بزاف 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 تلقاهم سوا ملحدين سوا نص نص، سوا ماشي فاهم روحه، سوا هو اصلا ماشي مواجه روحه وعارف الى اي فئه ينتمي. وقادر هاد الناس يكونوا نو كوليك، قادر يكونوا نو زامي، قادر يضروا كم يتفرجوا في الفيديو. معليش توني جامي ترو تار باش الانسان يدير قرارات صائبه في حياته. ننصحكم فهاد الناس ننصحهم جدا بسلسله رحله اليقين لاياد القنيبي. بون غادي نركز شويه على هاد النقطه باسكو ديجا قلت لكم كنت نشوفها حاجه غار، مي كاين اون ايتوديونت كي ما كونتاكتي وقالت لي بلي راني حاسه روحي بعيده على ربي بزاف وهشه لدرجه قادر اي معلومه نسمعها ضد الاسلام ولا ضد الدين تاعنا نامن بها وقادر نروح معها، وقالت لي بلي مانيش باغي نسمع للشيوخ هذوك الشيوخ زعما اللي مداري زعما اللي مشهورين وكاع، باسكو نحسهم بلي ما مش حاسين، نحسهم بلي ما مش حاسين بينا، ماشي عايشين زعما نفس لا سيتوياسيون تاعنا، تاني نمل بسرعه. فهادو ننصحهم وبشدة بسلسلة رحلة اليقين انه يلقاني بي دكتور صيدلاني يهدر علميا، ما غاديش يهدر لك بالمشاعر ولا يهدر لك علميا، مقنع جدا ومشي ممل جوتو، he is not boring، بالعكس تستمتعوا بزاف وتحسوا روحكم تعلمتوا معه. بالمناسبة ديجا هاد اليامات واحد رسل في لاباج تاع ايمس وقال لي بلي بغيت نبارطاجي معكم هذه السلسله باسكو انا انسان كانوا عندي شكوك بزاف وكنت مخلط بزاف، اي اون فوا شفت هذه السلسله بزاف صراحه شكوك نقلعوا لي من ذهني والحمد لله دروك راني عارف طريقي نيشان وراني مقتنع بها جدا، وقال لي ماذا بك تبارطاجيها مع في الصفحه وكاع، وفوالا جات الفرصه باش نبارطاجيها معكم ونقول لكم اهميه هذه السلسله بالنسبه للناس اللي عندهم شكوك ولا ما عندهم شكوك ولا ميم اللي عارفين رواحهم مقتنعين وكاع، بصح ديفون نحسبوا رواحنا مقتنعين ما هي لا دينا ديك الحاجه غير بالوراثه، دين الاسلام غير بالوراثه ماشي كيما ندوه عن اقتناع. ثانيا العطلة فرصة لاكتساب عادات جديدة والتخلص من عادات سيئة، بيسكرنا في الجانب سبيريتوال سورتو، دونك العادات السيئة هما الحاجات الحرام ولا المكروهين، والعادات اللي خاصنا نكتسبوهم هما الحاجة المستحبة ولا اللي غادي ندو ليها أجر، ولا سواء مستحبة ولا الواجبة. كاين اللي بالك عندها بروبليم في الانتظام في الصلاة ولا اسمها هذه حاجة واجبة اللي قادر يكتسبها في العطلة سورتو. بون علاه في العطله باسكو العطله ما فيهاش ستريس، شغل دروك ما عندناش ستريس، هي بيان سور هادو صوالح اون فوا تجينا التوبه
سواء نحبسوا حاجه ماشي مليحه ولا نديروا حاجه مليحه، نبداو حاجه مليحه. مي العطله فرصه لذلك باسكو ما عندناش ستريس، ما التركيز تاعي غادي يزيد. الا بغيت نكتسب عاده تركيزي غادي يزيد، ولا بغيت نتخلص من اخرى تركيزي غادي يزيد، نقد نلتزم بها. اصلا السر في الاستمراريه ماشي السر في التحمس. ماشي نتحمس ونقول صاي غدوه ان شاء الله غادي نحفظ قران ونصلي النوافل ونصوم ونقرا اذكار ونقرا ندير الذكر وكاع، هذه يا ربي غادي تشد لك يومين. يعني هذه الحاله تاع التحمس يومين ولا ومن بعد ما نقدوش نستمروا ليها. بصح الا كل خطره ديسيدينا نزيدوا عاده واحده برك، عادة صغيرة واحدة في حياتنا، وكل يوم نطبقوها ونعاودوها حتى تولي جزء من حياتنا، وما نقدوش نرقدوا نهار بلا ما نديروها. انا مثلا دايره بلي كل 6 موا هكا باش نزيد عادة جديدة. هي نقدر ندير كل 20 يوم ولا نزيد، مي كنت كل ما ندير تاع 20 يوم ولا صاي ديك اللي كانت عندي ديجا تعاود تروح لي ونروح ندير الزوجه. مي لا 6 موا ولات المده كافيه باش وحده صاي تولي جزء من حياتي. ما بقاتش امبوسيبل يفوت نهار بلا ما نديرها، وكي نواظب عليها وكي سي بون تولي هذيك العاده مكتسبه نروح ننتقل للأخرى. هنا ننصحكم أيضا باش كي تبغوا تبداو باش ديروا عادة مليحة ولا تخلصوا من عادة سيئة، تفرجوا لي هذه فيديو قصار باش تتحفزوا اكثر على الفضل تاعها. كتبوا في يوتيوب باغ فضل قيام الليل، فضل مش عارفة قراءة الأذكار، فضل حفظ القرآن. كتبوا في جوجل وهذيك المدة الأولى نقولوا 20 يوم ولا هذيك 20 يوم كاع، وانتم يوميا تفرجوا فيديو عليها واحد 5 مينوت ولا ما تديش من وقتكم بزاف باش تقدروا تواصلوا عليها لمده طويله حتى تولي تترسخ لكم كعاده يوميه مكتسبه وتبقى معكم ان شاء الله للابد. ثالث حاجه هي حفظ القران. حفظ القران فريمون اللي قله جهاد باش الانسان يستمر عليه. كما قلت لكم العطله فرصه باش نبداو باسكو ما عندناش هذاك لو ستريس. اول حاجه اللي قنيتنا تكون صحيحه وتكون خالصه لله. وباش تعرفوا على راكم باغي تحفظوا قران وتتحفزوا اكثر، كاين واحد الفيديو هذه الخطره اكتشفته تاع حازم الشومان. حازم الشومان هو طبيب مصري يحصلها غايه، انسان مؤثر يهضر مع لي جون بزاف. فهاد الايامات اكتشفت واحد الفيديو جاست واو جونغ il a été invité par un club تاع شيروجي دونتير في مصر تما اسمه طفره. فهضرت غادي بيسكي انفيتاوها ان كلوب واللي حضروا له كانوا دي étudiants كيفنا، دي étudiants en médecine و تاع فارماسي وشيروجي دونتير. سما نفس الكلام غادي يكون موجه لينا. فريمون فيديو شابه ننصحكم باش تشوفوها. تاني باش تعرفوا طريقه الحفظ والتفسير والربط وكاع تلقوهم في قناه نهاد. هذه كاين قناه دوريد ابراهيم وسماح الجنداوي. الا عندكم قنوات اخرين ماذا بكم تحطوهم لنا في لي كومونتير وكاع، انا هادو اللي كنت نخدم بهم. الا وسوس لك الشيطان وقال لك ما عندكش الوقت وكاع، تفكروا ما زاحم القران شيئا الا باركه. وهذه فريمون عشتها في هذا العام. بديت نحفظ في الكونفينمون وكنت نحفظ الحمد لله غايه وكاع، فكنت نحس روحي كي نحفظ نولي اكتيف بزاف، ندير بزاف صوالح. كي كمل النهار نلقى روحي درت شحال من انجاز. ومن بعد بديت نقص غير بشويه في الشحال راني نحفظ، نقص ومن بعد درت السباب لي زيكزاما وكاع وحبست كاع الحفظ. وقعدت محبسه شحال مور لي زيكزاما. فريمون ابري هذيك المده وليت ندير والو، نهاري ولا يفوت غير هكا نو انجازات. هي حاسه روحي تري اوكوبي، هي في لافان نلقى روحي ما كنتش بروداكتيف وما درت والو. سمع القرآن فريمون يرد الإنسان أكتيف ويعطينا البركة في الوقت. رابعا قراءة الكتب الدينية. أنا واحدة من الناس اللي قبل 2-3 سنين وكاع بديت نقرا كتب تاع business productivity habits motivation how to influence people communication. هادو زعما best sellers. سي فري هاد الكتب كانوا مفيدين وعاونوني وكاع، بصح نورمالمون كانوا كاين كتبه كان عندهم الاولويه اكثر انني نقراهم، ماشي نروح نقرا على ثقافات اخرى وكاع وانا ما نعرفش الهويه تاعنا، ما نعرفش الدين تاعنا غايه. فكاين كيما قلت لكم كتب اولى بالقراءه اللي هي الكتب الدينيه. هنا كاين واحد لا ليست شابه دارها احمد السيد، غادي نحط لكم فيديو تاعها قصيره وتلقوا الدرايف اللي فيها كتبه في الكومونتير، ميم غادي نحطهم في لاباج. فيها 30 كتاب مرتبين غايه ساهلين، شغل كتب للمبتدئين لانك الله مسلكيه. هادو كتب شابين
ديجا مشهورين، يكونوا بداية جيدة وممتازة لكل واحد راه باغي يبدا يقرا كتب دينية. اخر فكرة هي التسجيل في اكاديمية زاد. قلت لكم التسجيل ماشي بدء الدراسة، باسكو القرايه تبدا حتى مور لي فاكونس ان شاء الله لو 17 جونفي. اكاديميه زاد تفاصيلها وكاع هضرت عليهم ديجا سور انستغرام سور فيسبوك، الا ما شفتوهمش صح. اكاديميه زاد هي اكاديميه لتعلم العلم الشرعي، شابه بزاف، هي افضل حاجه صرات لي هذا العام. منظمه متطوره، تحسوا روحكم هكا تقروا بتطور شغل، ما تلقوش كاع مشاكل اثناء الدراسه. نقراو فيها التربيه الاسلاميه، العقيده، التفسير، الحديث، السيره النبويه، اللغه العربيه والفقه. انا واحده من الناس اللي فريمون كنت مشتته شغل صغير، بديت نتعلم شويه، بات بالي بلي نتعلم لغه عربيه ولا نقرا على السيره ولا نفهم القران وتفسيره، شو كانت مخلطه. فزاد جات جوستومون باش تورينا الطريق، وهي اورينتينا، وهي تعلمنا بلا ما نديرو حنا ايفور كبار، كلش مرتب. كاين دي زيكزامان شاك سيمين. ما عادش نهضر عليها بزاف باش الفيديو ما طوالش. ليسونسيال سجلوا فيها دروك، وسي فولي نديروا ليها فيديو ان شاء الله اخرى على كيفيه الدراسه، شحال مده الدراسه، الامتحانات كيجو دايرين وتفاصيل اخرى. فوالا لحقنا لنهايه الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله كانت بيرمون سبيريتويل، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا، ان شاء الله تستفادوا الا بديتوا تقروا بنفس بهادو لي سورس اللي قلت لكم عليهم. جبدنا الاولى على قناه اياد القنيبي، على قناه حازم الشومان، على قناه احمد السيد. كاع كنت نقول نجبد لكم فيديو منهم باش تروحوا تشوفوا كاع القناه، باسكو تلقوا عندهم كنوز فريمون كنز ما شاء الله. الا عجبتكم الفيديو comme toujours n'hésitez pas à partager avec les amis تاعكم. à bientôt et merci.